علاوي، ولو البرد كتلنا. اولا مبروك على الفوز وعلى الهدف، مشاعرك؟ الحمد لله. Yeah, I'm going to speak in English. عادي عادي. No, الحمد لله. I've been waiting to play for a long time, and it's been a challenging first half of the season of not playing a lot. But yeah, Allah has always got a bigger plan, so I'm just happy to get my first goal and first win. الحمد لله والشكر، وطمنا عن اصابتك. No, الحمد لله, it's nothing. Just cramp. ما أعرف شنو ال cramp بالعربي. Cramp، تشنج. تشنج، بس تشنج، لأن صار لي فترة ما ألعب فصار لي شوية تشنج. الحمد لله اشكر، وواضح الجمهور يعني كلش حبوك. الحمد لله, yeah, it feels amazing, and I think with fans يعني أهم شيء يشوفون واحد يركض ويشد حيله ويعطي 100%، والجمهور هم يحبون من الأشياء. ان شاء الله، هدفك هال6 اشهر القادمه شنو؟ والله just يعني take it game by game. يعني ما اريد افكر بالمستقبل كل شوي، يعني كل لعبه تجي افكر بها هي اللعبه الموجوده، وان شاء الله we'll see where it takes me end of the season. ان شاء الله. احنا يعني جيت 4 ساعات سياقه، والشيء الوحيد اللي اشوفه تسجل جول، والحمد لله ما قصرت ويانا. مبروك علاوي، تستاهل. حبيبي. ورده.